في ناس كتير بتسألنا عن جدول شهري وقائي اتبعه في تسمين الأرنب، وإن كان رأيي الشخصي أنا اللي هقوله لحضراتكم ده، أنا ضد تدجين الأرنب، بمعنى إني مش عاوز أخليه فرخ كل اللي جواه لحمه، يعني عقاقير بيطرية. أنا عن نفسي في مزرعتي اتعاملت مع الأعشاب الطبيعية وادت معايا نتائج مذهلة، وفوق كده طعم لحم الأرنب لذيذ جدا. ما تنسوش يا جماعة ان الارنب في الاصل حيوان جبلي بيعيش اصلا على الاعشاب. ليا فيديو بعنوان علاج الارنب بالاعشاب على نفس القناة دي، اسمعوه هيفيدكم جدا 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 في مسألة تسمين الارنب. لكن نزولا على رغبة اللي طلبوني ببرنامج وقائي، هوصف لهم من واقع المسؤولية فقط، مش من واقع اني متبني او اني معاهم 100% في موضوع البرنامج ده. البرنامج ده اولا خاص بجدول المية وموحد في نفس الوقت بالنسبة للفطام وللأمهات، وهو عبارة عن جدول شهري بيعمله المربي عشان يسهل عليك مسألة رفع مناعة الأرنب. والجدول ده اختياري مش إجباري، اختياري مش إجباري. عاوز تعمله اتفضل، مش عاوز براحتك، عشان ما فيش حد يقول انت فرضت عليا برنامج معين. انا عن نفسي ما بشتغلش بيه، انا بشتغل بالاعشاب وبشتغل بالشيء الطبيعي. الاسبوع الاول حضرتك يوم السبت هتضيف على ميه الشرب فيتامين ا د ه 3. يوم الاحد هتضيف على ميه الشرب املاح معدنيه. يوم الاثنين هتسيب الميه بتاعت الشرب ميه بيضه نظيفه، او هتضيف عليها غسول كلوي. يوم الثلاث هتضيف في ميه الشرب ه سيلينيوم. يوم الاربع والخميس والجمعه مضاد حيوي زي سيرو فلوكساسين يكون تركيزه 20%، هتحط ربع جرام من المضاد الحيوي ده على لتر ميه. الاسبوع الثاني السبت هيبقى فيتامين ا د ه 3. الحد املاح معدنيه. الاثنين ميه بيضه. الثلاث ه سيلينيوم. الاربع والخميس ديكلوسول نص سنتي لكل لتر ميه. ديكلوسول ده مضاد للكوكسيدي. الجمعة مية بيضة. الاسبوع الثالث السبت فيتامين ا د ه 3. الحد املاح معدنية. الاثنين مية بيضة. الثلاث ه سيلينيوم. الاربع مضاد سموم. الاربع والخميس مضاد سموم. والجمعة مية بيضة. الاسبوع الرابع من الشهر السبت فيتامين ا د ه 3. الحد املاح معدنية. الاثنين مية بيضة. التلات هتضيف فيه سيلينيوم. الاربع هتضيف غسيل كلوي في ميه الشرب. الخميس ميه بيضة. والجمعة فيتامين سي. الجدول ده اجتهادي مش قانون، يعني مفيش حد يجي يكتب لي في التعليقات الجدول غلط او انت قلت حاجة فيه غلط او ده صح او ده غلط. ده مسألة اجتهادية. وكمان ما ذكرتش الكميات المضافة للمية في بعض الفيتامينات زي الالف ده اللي هي 3، وزي الاملاح المعدنيه، وزي فيتامين سي، وزي اللي هي السيلينيوم. كل دي فيتامينات ما ذكرتلكش انا الكميات المضافه للميه. هي في الغالب هتبقى 1 سم للتر، لكن انا ما ذكرتش ليه الكميات نظرا لاختلاف التركيز بين الشركات المصنعه للفيتامينات دي. فحضرتك هتتبع التعليمات الموجوده في روشتة او على زجاجه الفيتامينات، سواء ا د ه 3 او املاح معدنيه او هي السيلينيوم او الغسيل الكلوي زي ما يكون. الشركه المصنعه بتكتب لحضرتك التركيز وبتكتب لحضرتك الكميه اللي هتضاف على ميه الشرب، وفي الغالب هتكون 1 سم لكل لتر او 1 جرام لكل لتر. كرر الجدول ده شهريا وان شاء الله هتشوف منه نتائج طيبه. يا ريت اكون قدرت اوصل المعلومه لحضراتكم. بنشكركم على متابعتكم للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عجبك الفيديو هتعمل لايك وشير وسبسكرايب وباي باي.